بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. النهاردة هنتكلم عن حاجة تانية بتعمل من الأبر ريسبيراتوري تراكت انفكشن اللي هي الكروب دي ديزيز بنسميه لارنجيوتراكيو برونكايتس. بيبدأ من 3 شهور ل3 سنين. البيك بتاعه بيجي برنزيتد بأبر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، شوية رينوريا، فيفر، سور ثروت، وبعدين يبدأ العيان يحصل له كروبي كف. كروبي كف ده بيبقى منظر كف مختلف عن الكف العادي، بيبقى تخين كده مثلا زي كده. اول ما تجي الحاله دي بتوقع ان هي كروب، واشوف هل هي معاها سترايدر ولا ما معهاش سترايدر. السترايدر ده انسبيراتوري ساوند حاد كده بيظهر مع الانسبيريشن في حالات الكروب اللي هو زي كده. لو سترايدر دي معناها ان الحاله بقت مور سيفير لدرجه ان بدا يظهر معاها مش بس جاست تغيير في صوت الكحه، لا ده بدا يبقى فيه انسبيراتوري ساوند. اول حاجه هفكر فيها لو الحاله جت بسترايدر ان عندي ديفرنشال. ايه الديفرنشال بتاعي؟ هل الحاله دي بيجلوتايتس ولا تراكيايتس ولا رينجوماليشيا ولا فوكال كورد باراليسيس ولا فورين بودي؟ اول واشهر كومن كوز ان هو بيعمل سترايدر زي ما اتفقنا لارنجيوتراكيو برونكايتس. دول الاسباب الثانيه اللي ممكن تعمل سترايدر بعد اللارنجيوتراكيو برونكايتس. اللارنجيوتراكيو برونكايتس ده بيظهر من 3 سنين زي ما اتفقنا، من 3 شهور ل3 سنين، 3 ل 3. الاورجانيزم بره انفلونزا فيروس 1 2 3. السيفيريتي بتاعته زي ما اتفقنا upper respiratory tract infection، شويه رينوريا، كونجكتيفايتس ممكن، فرنجايتس ممكن، وبعدها بدا يظهر الكروبي كف. بقسم حالتي، هل حالتي دي مايلد نو سترايدر ات ريست، مودريت في سترايدر ات ريست، سيفير بدا يحصل امبندنج ريسبيراتوري فيلير ومنتال تشينجز بسبب الهايبوكسيا. هتختلف السيفيريتي طبعا في الديل معايا لو انا هتعامل مع البيشنت. طيب هل حالتي لما جات لي ماشي، هل حالتي اللي عامله سترايدر دي فعلا لارنجيوتراكيو برونكايتس ولا من الاسباب الثانيه؟ الاسباب الثانيه زي الابيجلوتايتس بتظهر مور سيفير، بيبقى العيان كريتيكالي ال، وبيبقى معاه درولينج، ديسفاجيا، ديزنيا، ديسفونيا، وتوكسيسيتي، وترايبود بوزيشن. هو بوزيشن بيبقى مطلع كتافه وميل كده لقدام عشان يحسن الريسبيريشن بتاعه. يعني الابيجلوتايتس دي ما بتهزرش. اللارنجيوتراكيو برونكايتس ممكن تديني فرصه ان انا اتعامل معاها وتاخد يوم يومين 3 ويجي العيان مايلد وبعد شويه ممكن يزيد معاه شويه. لكن الابيجلوتايتس بيبقى بيبقى سيفير ورابيد ديتيريوريشن للبيشنت. ومن الحاجات المهمه جدا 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 لو انت توقعت ان حالتك ابيجلوتايتس لا تستخدم خافض لسان ابدا. لو انت دخلت خافض لسان في العيان انت بتزود الاديمه وممكن تعمل سفوكيشن للعيان. فلو هتستخدم خافض لسان استخدمه وانت في اي سي يو عشان تحمي البيشنت ده، او تبقى عندك رابيد انترفنشن لو العيان دي ساتوريت معاك او حصل له ديساتوريشن او ريسبيراتوري فيلير. طيب في فوكال كورد باراليسيس. الفوكال كورد باراليسيس بيجي بسترايدر بس غالبا بيحصل بعد مثلا تروما، بعد بوست اوبراتيف، واحد مثلا عمل حاجه ثيرويد جلاند فبدا يحصل له بعديها سترايدر، هورسنس اوف فويس او سترايدر. بتوقع ان في فوكال كورد باراليسيس. فورم بادي كومن عندنا في الاطفال. بيجي العيان ممكن طفل حصل له اثناء اللعب شوكينج، كح زرق مش عارف ايه، ومن ساعتها بقى بدا يحصل له يحصل له سترايدر، الصوت ده. مهم جدا ان انا اخد هيستوري. هل هي هتبقى بريسيتد بابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن؟ لا. هل هي بتبقى اسوشيتد مع فيفر في وقتها؟ لا. هل هي بيبقى مثلا العيان توكسيك او كده او فيري ال؟ لا، هو عيان هيلسي زي الفل كان بيلعب، وبعد خدوا بالهم او ما خدوش بالهم حصل زرقان، حصل شويه كحه، وبعدين استابلايزد عند الفوكال كورتس الفورم بادي فبدا يحمل الصوت الاسترايدر. هعمل انفستيجيشن؟ ممكن اعمل شيست اكس راي. لو عملت شيست اكس راي ممكن لو حاله لارنجيوتراكيو برونكايتس تساعدني شويه في الاكس راي. هلاقي عند تحت الفوكال كوردس كده في ناروينج وحته بعدين بدات توسع، فبنسميها ستيبل ساين، كانها علامه زي البرج كده او انفيرتد 7، كانها 7 مقلوب او 8 يعني. فنلاقي النارو تراكيه دي بتبقى مع حالات اللارنجيوتراكيو برونكايتس.
في حالات الابيجلوتايتس الصعبه اللي احنا قلنا عيان بيجي اصلا بيفيص معانا، هنلاقي ايه؟ هنلاقي صمب برنت ساين، كأن الصمب مرفوع كده وسديد لي ايه؟ وسديد لي الاير واي، فبنسميها صمب برنت ساين اللي هي في الرسمه دي، صمب برنت ساين. طيب لو حالتي فورم بادي، لو عندي راديو اوبيك فورم بادي الموضوع هيبقى مرتاح. هعرف ازاي؟ هلاقي الفورم بادي مرسوم كده وواضح ولونه راديو اوبيك يعني لونه ابيض. لو الحاله بتاعتي راديولوسنت فورم بادي، على حسب هل الفورم بادي مثلا دخل عمل كومبليت اوبستراكشن للاير واي لناحيه، فيجي ساعتها ايه؟ يجي العيان تبص تلاقي مثلا لونج لو عمل جزء من الفورم بادي اللي دخل جزء منه، او بعد ما وقف عند اللارينكس نزل ودخل في الليفت برونكس مثلا وعمل كومبليت اوبستراكشن، فالناحيه اللونج من الناحيه الليفت اللي احنا شايفينها دي هتبص تلاقيها طالما دخل في الليفت برونكس بص تلاقيها كولابسد يعني لونها ابيض، تمام؟ وتشد الهارت في نفس اتجاهها، اي كولابس بيشد في نفس الاتجاه. طيب لو عامل بارشال اوبستراكشن، يعني ايه بارشال اوبستراكشن؟ في ليفت برونكس برضو وقف، بس وقف ايه؟ وعمل بارشال اوبستراكشن. بالعكس بقى هتلاقي الاير بيدخل وما بيطلعش. في الاولانيه دي الاير بعد ما عملت كومبليت اوبستراكشن الاير ابزوربت وما دخلش مكانه حاجه، فعشان كده اللنج كلها فشت، عملت ايه؟ بقت بيضه. الناحيه دي لا، هتلاقي الاير بيدخل ما بيطلعش، فيحصل ايه؟ هايبر